والله وهلا يا الله يا الله يا عمري. هاي الموسيقى كمان بلشت تصور. يا هوا ولا شيء، ركزوا على البحة. قال بحة والله. هلا الله هلو. أول ما شفتها عيني ما سبتها، عيني سجنتها وعيني حكمتها. هاي معاذ ابو غوش يا اخوان، هيك بالمستقبل راح يصير شايفه. طلع هاي. ايش يا كبار، شو الوضع، كيف الحال، شو الامور؟ في المارينا هيني، طلع طلعوا العمارات وراي يا جماعة الخير في المارينا، وبدي انزل على ابو ظبي، بدي اروح اشوف اصحابي بابو ظبي، يمكن اشوف العم كيمو، بعرفش، يمكن اشوف العم كيمو بابو ظبي. هو عم كيمو يعني مشهور عندنا بفلسطين، بس طلع المنظر محلاه وراي. طلعوا طلعوا، بدي انقلكم على ابو ظبي بطريقة سحرية. طلعوا كيف، طلعوا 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 طلعوا. شو متت متت بهالرحله الافقية. يحرق عرضها. طيب يا جماعة الخير، كريم زواهري صديق الصدوق وابو خليل سلمتنا، اهلا وسهلا فيكم. والله تعبان يا اخوان من ابو دخنا الزمن. يحرق عرضها يا زلمة. فاجينا احنا هلا على ياس مول. طلع ما احلى، طلع ما احلى يا جماعة الخير، بعرفش اذا مبين معكم، بس طلعوا ما احلى، رائع. لا كرومه بحالي جوا مع التعب مسافة. نروح نشوف العم كيمو، هي العم كيمو موجود هون، نروح نشوف العم كيمو، يلا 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 يا كبار. شوفوا بنشوف كيف الوضع. العم كيمو هو واحد كثير مشهور بفلسطين، يعني بيسوي لايفات وهيك، بصراحة إنسان ممتاز يعني ومحترم. عم كيمو عندي نافورة تحت بتحمى. وين عم كيمو؟ وينك يا كيمو؟ عم كيمو انت كبير. والله حبيبي اهلا وسهلا، اهلا اهلا وسهلا. كيف حالك عم كيمو؟ والله حبيبي. سلامات، كيف الحال، شو الاخبار؟ ايش عم كيمو؟ والله كلنا كذا نشيل. يلا عرفنا على نفسك عمي. كريم زوار بتلحن. والله ابو خليل، هاي شباب بتلحم انضم لنا لل live. تعامر تعامر على ال live هسه. والله على راسي على راسي كل شباب بيت لحم والتعامري، الله يمسيكم بالخير جميعا، اهلي الحبايب في بيت لحم. عمي ايش عمي عمي كيمو؟ انا معاذ ابو غوش، اسمي من القدس، انا هون اول اسبوع اللي بدبي، اجيتك خصوصي على ابو ظبي هون. يا الله يا الله يا الله يا الله يا عمري يا عمري. والقدس وبيت لحم وغزة وغزة وغزة. يا الله خليل، ابو خليل، ابو خليل طلع الخليل، بيت لحم، ابو غوش، القدس، غزة، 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 ستة غزة. كيمو احلى عم والله وهلو يا الله يا الله يا عمري. عم كيمو بكره على نانسي عجرم، نانسي عجرم في ال Global Village العالمية، نانسي عجرم جماعة الخير. اي ساعة بتطلع حلفتها؟ على الساعة 9 هيك شيء 15 درهم، منيح وضعها يعني شيء. تذكرة 15 درهم؟ 15 درهم، 15 درهم يا جماعة الخير. شو نشفين بالزر هذول؟ دبي معنا بكره، انا في دبي يا اخوان، عند نانسي عجرم. هاي بكره احنا والعم كيمو عند دبي مع نانسي عجرم. إيه، على كل على نانسي. ها؟ لا مش الكل على نانسي، بس فهمونا غلط. علي وانشغلت علي، كل ده كان ليه عليه ليه. تيرارارارا تيرارا، صبحني بهم ونار. الله. طول ما بفكر فيه صبحني بهم، من طول ما بفكر فيه خلاني انام الليل، اصحى من النوم الاقيه. هاي الموسيقى كمان بلشت تصور، شيء حلو يعني. هاي الموسيقى. خلاني انام الليل، خلاني ابات انادي. كريم كريم وين نفدت؟ وين نفدت؟ انشغلت عليه، كل ده كان، ركزوا على البحر، ركزوا. كل ده كان ليه؟ عالمي. طارق يا با لازم تكون جوهري، بنضيع البلد. ان شاء الله احلى عم كيمو ان شاء الله. خطرنا على بالك، خطرنا يا هوا ولا شيء. ركزوا على البحة. كان بحة والله. هلو الله هلو. يا الله يا بحة. جديدة، كيف وضعها؟ شو رايكم فيها؟ كمان بس هاي ال brake، هاي الكلاتش كمان، في كلاتش. اوه من زمان عن السواقة. اوه تعال تعال نشوف السيارة حقت 2 مليون دولار. كيف السيارة؟ class. هاي معاذ ابو غوش يا اخوان. هيك بالمستقبل راح يصير شايفه. طلع هاي شبابي كمان. طلع. لا خليل طلع. روح على المرسيدس يا جماعة الخير. مسنة التنكة هاي. 930. طلع بس حقيقية حقيقية صح؟ حقيقية. لكم موسيقى مميزة عليها ولا ايش؟ احكوا لي ها. أول ما شفتها عيني ما ثبتها، عيني سجنتها وعيني حكمتها بحكم البراء، وهي حكمتني بالإعدام ولسه ما تبادلنا الأسماء. قالت لي سلام وأنا قلت لها حرب، جربت إنه ما يتخلى، قلت لها عن الضرب اللي قلبها بقلبي ملا. يا وردي شو هالمنظر هاد. wow طلعوا كيف اشي فخم فخم وروقان يا جماعة. يعني يا جماعة أنا لي 4 سنين في أبو ظبي، أول مرة برجع يا سمول، بس ما حدش يحكي لحدا. بس عن جد منظر رائع رائع، يعني مريح للأعصاب. صح؟ أهم شيء أعصابك تريح. تحب أريح لك أعصابك. ريحن. كرومة حبيب قلبي، هذا حبيب قلبي. يا ويلي هذا يا ويلي. اخوي كرومة. سري ما كنت مركز. لا هاي راح امحيها. ايش ايش راح امحيها. خليها يعني. سري ما كنت مركز. بعمري بيحكي لبناني بضاع عرض الحياة، انتهى الكون يا اخي. بعد الخير احنا هيك بدنا نخلص ال vlog ولا ايش وضعنا؟ احنا والله ختمنا. طيب يا جماعة الخير، هيك احنا خلصنا ال vlog، وهي الوحش كريم بسوق فينا، ال driver تبعي، هي ال driver تبعي. يا قواد، انا driver تبعك؟ انزل ولا برا برا. فبدنا ان شاء الله نبركي شفناكم بكره، وبدنا ننهي ال vlog هون ونحكي لكم سلامات يا كبار. سلام.